السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة من حلقات قناة عالم الاختراع الكهرباء. الحلقة تاع اليوم غادي نشوفو فيها الدور ديال الكوندونساتور لي سيركوي ديال لي كورو التيرناتيف وكيفاش كيتعامل مع الكورو كورنتيني وفي الدارة يعني الريزونونس. دونك ناخدو هنا واحد جينيراتور ديال الكورو التيرناتيف وناخدو واحد كوندونساتور et la résistance هذه هي سيركوي انتيغري ديالنا اللي هي ار، وهنا سي. ناخدو هاد الجينيراتور مثلا فيه 50 هرتز اللي هو 100 فولت بطبيعة الحال اللي هو الكورو التيرناتيف. هنايا واحد الجينيراتور ديال طونسيون اللي هو عنده كورو التيرناتيف. دونك كوندونساتور كيختلف يعني الدور ديالو خلال كورو التيرناتيف او الكورو كونتيني، يعني كل واحد كيفاش كيتعامل معاه بطريقه مختلفه. دونك ناخدو هنا القيم، ناخدو كوندونساتور فيه 100 ميكرو فاراد، وناخدو هنايا 10 على سبيل المثال، ناخدو 10 اوم. دونك هنا هاد القيم هادي هي اللي غادي نديرو بها الدرس تاعنا. اولا كوندونساتور يعني ملي كيكون عنده واحد الكورو انترناتيف كيتعامل معاه على حساب الفريكونس ديالو، كتغير لانديكتونس ديالو، يعني لامبيدونس ديالو انترن كتختلف على حساب الفريكونس اللي مسلط عليه. يعني كل ما طلعت لا فريكونس كل ما كتهبط لامبيدونس ديالو، والعكس صحيح، كل ما هبطت لامبيدونس كل ما طلعت لا فريكونس ديالو. دونك ناخدو هنايا كيتعامل هو على هاد الشكل، كيكون بهاد الشكل مثلا. هذا هو الكوندونساتور. ناخدو هنا كيكون اف بليس انفيني، هنا بليس انفيني كيكون كونتاكت بحال هكا. دونك هنا ديال اف يعني هنا اكس سي ديالو غتكون ايتيكال ا زيرو، اللي هنايا اي غادا تكون في الماكس هنا بهذا الشكل هذا. اما ملي كيكون بحال هذا الشكل هذا اوفير يعني اف ايتيكال ا زيرو، يعني هنا غادا تكون اكس سي ماشي بليس انفيني، اللي هي الاي كتساوي زيرو امبير. هذا لومبيراج. دونك هنايا اختلاف اللي كيبان هنا ملي كيكون لا فريكونس طالع يعني الفي كتكون لا ريزيستونس ديالو نيل يعني شبه منعدمه. اما ملي كتكون هنايا لا فريكونس زيرو دونك لامبيدونس ديالو مشات بليس لانفيني، يعني كيكون على شكل قاطع التيار بطريقه مفتوح. يعني هذا هو لا كورب ديالو بهذا الشكل. هذا هو الاف فريكونس الهرتز، هذا هو لا كورب بهذا الشكل. وهذه الاكس سي ديالو، يعني كل ما طلعت الاكس سي ديالو كل ما كيهبط لا فريكونس ديال الدار. دونك ناخدو هنايا الدرجه الثانيه، نعبرو اولا لامبيدونس ديالو بلي نومبر كومبلكس كتساوي اكس سي كتساوي واحد على جي سي اوميغا، هادي بلي نومبر كومبلكس. وكاين بهذا الشكل هذا اللي واحد على سي اوميغا، نفس الكالكيل ديالهم العلاقات كتختلف، ولا واحد على دو بي اف سي. هادي باش ناخدو لامبيدونس ديال الكوندونساتور. اما ملي كنفرقو بين لامبيدونس وبين لا ريزيستونس، ملي كتكون عندنا شي حاجه في كورو التيرناتيف انا كنتعاملو معاها بلامبيدونس، اما لا ريزيستونس كنتعاملو معاها ملي كتكون عندنا واحد ريزيستونس اوميك بحال هاد الشكل هذا. دونك نديرو هنا الكالكيل ديالنا، نديرو تطبيق ابليكاسيون نيميريك. دونك هنا ناخدو القيم ديال هذه اللي هي واحد على دو بي اف اكس سي كتساوي اكس سي كتساوي واحد على دو بي اف سي. نديرو تطبيق اعدادي.
ناخدو القيم هنايا اللي هو 1 على 2 بي فوا 2 فوا 3.14 فوا لا فريكونس اللي هي 50 هرتز فوا 100 ميكرو فاراد. اولا قبل ما ندوزو هنايا باش نديرو الكالكيل ديالنا خصنا نحولو هاد القيمه الى فراد. دابا هي بالميكرو فاراد، دونك غنديرو هي 100 فوا 10 أس ناقص 6 فراد. ملي كيكون عندنا ميكرو فاراد خصنا نحولو القيمه الى فراد باش نحسبو القيمه مضبوطه. دونك غتساوي لنا هنا غتساوي هي 3185 اوم. الا درنا الكالكيل ديال هادي غتساوي هي 3185 اوم. دونك هادي هي لا ريزيستونس او لامبيدونس ديال الكوندونساتور في هاد السيركوي. دونك ناخدو الطريقه ديال زد، هي زد كتساوي هي الراسين ديال ار او كاري بليس را اكس سي هي لامبيدونس او كاري ديال الكوندونساتور. هي تقريبا غتساوي لنا، نديرو تطبيق عددي للامبيدونس غتساوي هي الراسين ديال 10 او كاري بليس اكس سي ديالو اللي هي عطاتنا هنايا هي هاد القيمه هادي غادي ننزلوها هنايا اللي هي 3185 اوم. تقريبا غتساوي لنا 33.4 اوم. دونك هذه هي لامبيدونس زاد اللي كتساوي 33.4 اوم. هذه هي لامبيدونس ديال هاد الكوندونساتور. دونك ناخذ طريقه يعني نشوفو هنا يعني اي و اي. الوضوم كيقول لك اي كتساوي اي على ار. هذه علاقه ثابته في الفيزياء ولا في الكهرباء. دونك نديرو تطبيق عددي اللي هي اي اش تساوي لنا هي اي اللي هي 100 فولت هذه مقسومه على اكس على لامبيدونس لامبيدونس جلوبال، يعني لامبيدونس ديال هاد الكوندنساتور بليس هاد لا ريزيستونس. وبالتالي غادي تكون عندنا لامبيدونس اللي هي اي، نديرو تطبيق عددي اللي هي 100 مقسومه على لامبيدونس ديال الكوندنساتور اللي هي 33.4 بليس 100 بليس 10 اوم. هادي غتمشي مع هادي زيرو، وغتبقى لنا هادي تطبيق عددي ابليكاسيون نيميريك تكالكيليها وغادا تخرج لك الطريقه ديالها. اما ملي كنهضروا على في سي سي يعني في اس اشنو غادا تساوي اللي هي في ار اللي هي راسين ديال هادي في ار او كاري ديال هادي في ار او كاري بليس في سي او كاري، يعني لا طونسيون ديال هاد الكوندونساتور بليس هاد لا طونسيون ديال لا ريزيستونس او بورن ديالها هي اللي تعطينا لا طونسيون دونطري، يعني هادي في اس اللي بالتالي غتساوي اللي هي الراسين غتساوي هي في اس غتساوي هي 30 او كاري بليس اللي هي 95.6 او كاري 99.6 او كاري اللي هي غتساوي لنا لا جينيراتور اللي هي 100 فولت. وبالتالي هنا لقينا هنا الكورو وهنا
لا طونسيون جلوبال ديال هاد لامبيدونس هادي. يعني بالعبارة أدق يعني باش نختمو هاد الحلقة، يعني لو كوندونساتور كيتعامل على حساب لا فريكونس، يعني كل ما طلعت لا فريكونس ديالو كل ما كتصغر لامبيدونس ديالو، العكس صحيح، كل ما هبط لا فريكونس كل ما كطلع لامبيدونس ديالو. هذا كورو انترناتيف. اما الكورو كونتيني الا كان عندنا شي دائره بحال هذا الشكل مثلا سي لومب بهذا الشكل هذا، فيكون عندنا بحال هاد الدائره مفتوحه، يعني لا لومب نيل بالين ما غاداش تشعل لا لومب، يعني الكوندونساتور عندنا بحال قاطع التيار مفتوح له الاساس، هو كيتعامل مع الكورو انترناتيف. مع الكورو انترناتيف كتصغر لا ريزيستونس ديالو او لامبيدونس ديالو داخليه. اما هنا فالامبيدونس ديالو اللي هي بليس انفيني اللي ميمكنلاش، يعني لو كورو هنايا اي ايتيغال ا زيرو تقريبا. وبالتالي كيتعاملوا معاه هنا في لي كورو كونتيني، يعني سي سي هادي سي سي كتعني كورو انترناتيف، وهنا سي ا يعني كورو عفوا سي سي كورو كونتيني، وهنايا سي ا يعني كورو انترناتيف. دونك في لي مونتاج ديال كورو كونتيني دائما ما كيديروا كوندونساتور اون باراليل مع لا لومب والجينيراتور. مثلا جي هنا 12 فولت الى اخره، سي هنايا مثلا ميكرو فاراد، وهنا لا لومب 3 واط 6 فولت تقريبا لا بويسونس ديالها مع لا طونسيون. هنا كيتعاملوا معاهم غالبا في لي مونتاج الكترونيك كيتعاملوا معاه اون باراليل ملي ما كتكونش عندنا لا فريكونس. وحتى لهنا وصلنا الى نهايه الحلقه، كنتمنى تعجبكم الحلقه، ما تنساوش تدعمونا بلايك. شكرا على المتابعه والى اللقاء الى حلقه قادمه ان شاء الله.